السلام عليكم ورحمة الله. مساء الخير حبايب حنان، كيفكم بعد غياب؟ طمنوني عنكم، شو أخبار؟ وزيت وملح وكمون وتوابل مشكلة. السلام عليكم ورحمة الله. صباح الخير، صباح النور، صباح الهدوء، صباح الناس اللي لساتها نايمة. هلأ الساعة 6 صبايا، الساعة 6 الصبح. شوفوا الجو ما أحلاه. طبعا اليوم في شوية برد لكن ما في شتاء، ماشي، لأنه نحن عنا الجو متقلب. فبنعم بصراحة ساعة بيكون هيك وساعة بيكون هيك، لكن الحمد لله. طبعا هلأ الدنيا الساعة 6 الصبح، برد شوي ايه، وفي شوية ريح كمان، لكن انه شتاء ما في، فالحمد لله طبعا على كل شيء. اليوم يوم عنا روتين كامل بإذن الله سبحانه وتعالى. رح أشملكم هذا اليوم مع كمان اليوم اللي بده يكون بكرة. لا أنا مش عارفة بصراحة إذا بحط الفيديو هين يعني بفيديو واحد ولا لا. هلأ هون الحمد لله طبعا هلأ الساعة 6، يعني أنا لسه ما اشتغلت أي شيء بالبيت، بس الحمد لله لساتني ماسكة زمام الأمور ولسه مسيطرة على الوضع. فما في شيء الحمد لله. هون أنا بصراحة كنت عم بشرب آه، شاي أخضر يعني امبارح صراحة، وما يعني، وبصراحة كسلت كمان إنه مثلا يعني غسل المج أو مثلا هيك، فقلت ما في مشكلة. كنت كتير تعبانة امبارح. هدول الخبزات وطبعا الحمد لله ما في شيء. هدول مواعين امبارح نضاف ما فيهم شيء. الحوض كمان الحمد لله نظيف. الغاز كمان ما في شيء، غير يمكن يكون في شوية فتافيت من الخبز أو من الطحين هيك. عم لكم تعالوا شوفوا هون كمان البرندة الثانية هي ما أحلاها، والقعدة الصبح عليها ما أحلاها. فالحمد لله لساته الجو بعده رايق، لسه بعد مش كل الناس صحيانة صراحة. وخبروني انتو زبطتوا بقى مواعيد نومكم ولا لسه عم بتفيقوا على الساعة 11 12؟ انا لا الحمد لله من اول يوم بشهر، من عفوا من يعني اول يوم بالعيد، بالعكس بصحى من الساعة، طبعا بصحى على الفجر وبنصلي نفس العاد نفس الروتين اليومي اللي انا يعني بمشي عليه سواء بشهر رمضان او بغير شهر رمضان. بنصحى على الفجر وبعدين بنخلص أذكارنا وبعدين بنقرأ سورة البقرة وبعدين بنستنى الشروق وبنصلي الضحى بعد الشروق كمان، وبعدين بنرجع إذا بدنا بقى ننام بننام، إذا ما في، صبايا إذا مو بصراحة جايين ما النوم حبيت أصور خلص. معكم لأنه صرت كتير عاملة معكم المحاشي. هي طبعا تتبيلة المحاشي كلياتها ني بني. بقدونس، نعناع، رب البندورة، رز وزيت وملح وكمون وتوابل مشكلة. بس بصراحة ما حطيت معها شي يعني يعني ملفوف، يبرق ملفوف بخضرة يعني، بس ما عملت معها شي. تمام الحمد لله طبعا، الله يديمها نعمة يا رب. وطبعا طلعت الملفوف، بس بصراحة الملفوف أغلبه هيك جاي يعني من برا بتلاقي الملفوف ما أحلاها، وفيها 4 5 وراق يعني أوكي تمام، لكن من جوا لك بتطلع الملفوفة فاضية. تمام. بصراحة جبت 5 كيلو ملفوف على أساس إني أنا أعمل محاشي ليومين 3. طلعت لما سلقتهم ما لقيت أبدا أبدا إنه بكفوا يعني. فيلا الحمد لله، شو ما الله قسم لنا، الحمد لله رب العالمين. يلا بقى لحتى لف. طبعا أنا هدول هلا كلهم بدي أحطهم بسفل الطنجرة. هدول مثلا هيك بحطهم بسفل الطنجرة. اللي بالعادي يحط مثلا بطاطا، مثلا بصل، مثلا إذا كان في شوية مواسير أو مثلا عظم كمان بحطهم مثلا. أما هلأ بما أنه مش متاح فبحط هدول مشان بسفل الطنجرة، مش مشان يعني في حال لا سمح الله صار في شياط أو يعني أخذت نار شوية زيادة، ما يحترق الملفوف أو اليبرة، يحترقوا هدول الضلاع يعني هدول. تمام. يلا هلا بصفتهم هون طبعا كلهم، ومنشوف شو الله بده ييسر معنا، ومنلف على قدر ما فينا. الحمد لله.
وهون يا صبايا خلصت طنجرة الملفوف وصارت الطبخة ما شاء الله تبارك الله عن جد ببركة رب العالمين والله العظيم يا صبايا. ولا أنا الملفوفات ال5 كيلو يمكن ما في، يمكن من كل ملفوفة طلعت يمكن شي 4 5 ورقات، متخيلين؟ بس الحمد لله بركة رب العالمين، الحمد لله عملت معي طنجرة مليانة. ليش؟ بصراحة أنا بحب خلي منها، لأن أولا طبعا المحاشي مو طيبة غير لما تكون، أو لما تكون طبخة كبيرة ولا تكفي يومين صراحة. يعني بتعب ست البيت فيها ساعتين ثلاثة، بعدين بياكلوها يوم وخلاص، لا. وكمان أنا بكرة أنا نازلة على السوق إن شاء الله بإذن الله تعالى، لأنه بدي أشتري خزين البيت الأسبوعي. مثل طبعا ما بتعرفوا أنا بشتري أسبوعيا خزين البيت، فبإذن الله سبحانه وتعالى بكرة بدي أحاول بصراحة أصوركم، لأنه هون كتير بيخافوا على حالهم لما بيشوفوا حدا مثلا عنده ماسك الكاميرا مثلا وعم بيصور، فبيمنعوه من التصوير طبعا الناس يعني، فبيخافوا على حالهم. الله المستعان. انما شو بدي لكم، ولا اطيب من هيك ملفوف، عملت كل ورقه بورقتها، انتم متخيلين؟ بس لحتى اخلص. وطبعا هيك بحبهم ابو رعد. السلام عليكم ورحمه الله. مساء الخير حبايب حنان، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طمنوني عنكم. يسعد مساكم ان شاء الله وين ما بتكونوا. طبعا يا رب يوصلكم هذا الفيديو انتم بأتم الصحه وأتم العافيه. طبعا انا هلا لساتني واصله، رحت على السوق بعد غياب، صار لي زمان ما رحت. طبعا ما جبنا يعني لا عاديه ولا جبنا شيء، طبعا انه خلاص العيد هلا خلص، وكل عام وانتم بخير. خذ يا ماما حط لي جوا. فطمنوني عنكم، شو اخباركم؟ كثير اشتقت لكم عن جد. جبت شوية اغراض، او تعالوا شوفوا بقى الاسعار. عن جد اسعار الله يرحمنا برحمته، طبعا ما في شيء عم بيرخص. طبعا هي حجتهم انه بالدولار، الدولار يعني نزل، بس طبعا السلع ما عم تنزل، او المواد او الخضره ما عم تنزل. فطبعا نحن شوية اغراض فقط خزين الاسبوع. مثل ما بتعرفوني انا دائما بشتري خزين اسبوع. انا بجيب خزيني وطبخاتي وكل شيء، المنيو تبعي يعني فقطه على اسبوع كامل فقط. فهلا خلينا بقى نشوف شو الله بيسر معنا. وطبعا انا بتشكر كل حدا عم يسال عني، وكل حدا عم يسال على ابو رعد. الحمد لله طبعا هو صار الحمد لله طبعا يعني احلى باذن الله سبحانه وتعالى. وبالنسبه للوضع المادي طبعا على كل العالم، على كل السوريين اجمالا، ما يغركم اللي فاتحين قنوات ما شاء الله تبارك الله، وعنده يعني عم يقدموا مثلا محتواهم كثير مكلف. طبعا هدول الله يبارك لهم الهي، بيكون في عندهم يعني مثل الرصيد الثابت، طبعا غير القناه او غير شغل القناه هيك. لكن القناه يا صبايا بصراحه اللي كمان عم بتقلي انه شو رايك انه نفتح القناه او نفتح نحن قناه؟ افتحي يا قلبي. وطبعا والرزق على الله، انا ما فيني اقول لك ما تفتحي، افتحي، لكن بدك تتعبي عليها كثير. يعني بدك يعني بدك تكوني كثير تعبانه، لانه نحن بصراحه اللي عم نقدمه، او التعب او المجهود او الوقت او التصوير اللي نحن عم بيكون عندنا اكبر بكثير من الدخل اللي عم يجينا منها. مثلي انا مثلا صار لي مثلا حوالي سنتين لحتى استلم. فالحمد لله طبعا هلا انا هذا الشهر كملت ال$100، لكن لسه ما استلمتها طبعا ل 29 الشهر لحتى استلم اصحاب القنوات. تمام. فتعالوا بقى لحتى نشوف الخزين الاسبوعي. انا عندي شو اللي جبت طبعا من يعني من كل نوع بكميه محدوده، لكن المهم انه يضل على بيتي مستور ويضل في يعني كل شيء، حتى لو كميات بسيطه. زين يلا خليكم معي. اي صبايا، طبعا اسكتوا لاحكي لكم. مزق معي كيس البرغل بالطريق، وارجع احطهم على كرسه السيرفيس او على كرسه الباص، وارجع اروح اشتري كيس ب 2000 ليره. اشتري كيس وارجع اجي لما نحطهم فيه انكسر ان اتمزق الكيس وحالتي حالي. لما حطيتهم هلا انا حطيتهم هون. شايفين؟ طلعوا شايفين؟ يلا طبعا هلا خلينا اول شيء باللبنه. اللبنه طبعا اول شيء هاي لابد لا غنى عنها. هاي كيلو لبنه، كيلو لبنه ب 12 تقريبا، 12 او 15، 12 كيلو لبنه ب 12. تمام.
هذا عملكم البرغلات، برغل خشن مشان الطبخ يعني، او مجدرة مثلا او شيء، فكمان عملكم كيلو كمان، فخزق معي الكيس. تمام. هون جبنا علبة مرتديلا وجبنا معها جبنة لحتى نعمل بإذن الله تعالى البيتزا. نحط الجبنة هاي جبنة، وهاي مسلم منها نعمل للسيد رعد بده بيتزا، فطبعا هذا كمان غدا. يعني احنا هلا انا بعمل كل يوم طبخه، والطبخه اللي بضل منها لثاني يوم بنقضي الحمد لله عليها، والله بيرزق والحمد لله. تمام. تمام. هون عنا الفول. ماشي. عنا الفول، فولاد حلوين وطيبين. تمام. هاي عنا الفول كمان، جبت كيلو ونص، يمكن بشي 12 ب 12000. كيلو ونص. جبت ب10 زعتر. هذا بصل. هذا كمان صراحة جبت كمان كيلوين بصل، طبعا اجباري، هذا لا بده لا غنى عنه، ما فينا نقعد بلا ابدا. جبت من الصغير ومن الكبير. تمام. كمان البصل. جبنا رب البندورة كمان ب10، تقريبا الكيلو وشوية جرامات. ماما انت ما تقرب الكاميرا هون، خليكم هيك، خليهم هيك بس ما تمسكها. جبت كمان ماجي، اللي هو ماجي ياباني هذا بيحكوا له، ماجي اللحمة يعني. جبت ب10 شاي. صراحة أنا ما بحب هذا، أنا بحب الباكيتات، بس قلت خليني بقى بصراحة أنه يعني جربه على قدر المصريات تبعي. فهدول ب5 على فكرة، هدول ب5 وهذا ب5. ماشي. الشنقليش هدول طلعوا ب2500. هاي الشنقليش نحن كمان بنعمل فيهم وجبة يعني كاملة، طبعا مع بصل، مع زيت الزيتون، مع البندورة، نفرمهم، هاي الحرة وهي الحلوة. تمام. كمان هي بتعملنا غدوة. غدوة طبعا مع صحن بطاطا مقلية او مع صحن سلطة. اوكي تمام. هلا جبت ب10 حلاوة. هم مش كتار، بس انه الانسان بيعمل قطع هي مثلا هيك صغيرة، بحطها مع ساندويش وبيمشي الحال وبيتحلى وبيحمد الله وبيشكر. تمام. هلا هون بقى هذا البرغل الكبي اللي هو البرغل الناعم. تمام. هذا العدس، هذا مثلا مجرد عنا هون نحن والشوربة. كلياته انا عم بجيب صبايا ب10، 10 ب10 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 ب10. عرفت شلون؟ اللي بيكون سعره اقل من 10 بيطلع لي كيلو وزياده، كيلو وزياده. تمام. تمام. كمان كيلو رز هندي، كيلو رز هندي كمان ب10. طبختين هدول انا عندي يعني ضمن الاسبوع. هلا انا هذا خزيني اسبوعيا فقط. جبت كمان ب10 فول. هلا الكيلو 14، فانا جبت كمان ب10 فول. طبعا بدي باللون وبعدين بسلقهم وبعملهم وجبه كامله كمان، طبعا مع طحينه، مع توم، مع طراطور، كمان بتطلع وجبه كامله متكامله مع شويه كبيس مخلل. يا سلام ولا اكثر منه. تمام. طبعا هذول كمان جبت مكبل. صراحه صار لي فتره عم نشتهي على المكبل، مكبل الباذنجان بحبه كثير انا، مع طحينه مع حامض. ماشي. هلا شوفوا محلاهم. هذول كيلو. الكيلو جبت كيلو، ما بعرف صراحه 7 8 ما بعرف. 8 راد عم بيقول لي. تمام. 8. تمام. تمام. هذول هلا اخذنا علينا. هذا كيس البطاطا كمان انحزق معي، شايفين؟ بس الحمد لله رجعنا زبطنا امورنا. زبطنا امورنا. هاي انا جبت كيلين ونص بطاطا كمان. انا هدول ضمن الاسبوع، يعني هدول انا بكفوني ضمن الاسبوع. يعني طبعا احنا مش كل يوم نحن بنعمل بطاطا. تمام. هلا طبعا اكيد الخضره لابد ولا غنى عنها، بس بندوره صراحه انا نسيت ما اجيب ومتي وسكر. هلا بعثت ابو رعد بعد ما اجيت، ما عاد فيني صراحه احمل انا ورعودي، ف
بعته على السوبر ماركت لتحت لحتى يشتري لنا متي وسكر وبندوره وبيض مشان الفول كمان. طبعا انا هاي الخسي طبعا هاي الخضره اجباري، يعني حتى لو بكميات بسيطه، لكن انا بدي اكل خضره، انا ما فيني بلا خضره. وهاي البقدونس 4 جرز بقدونس. بكره بنعمل 2، ونهاية الأسبوع بنعمل جرستين كمان، تبولي، سلطة، فتوش، أي شيء المهم يكون فيه خضرة. وطبعا ختامها مسك. بالنسبة لسيد رعد أنا اليوم أخذته معي لأنه يا عمري بالعيد أنا ما جبت له شوز، طبعا هو كان بحاجة لشوز، وهلا كمان لسه بحاجة لبنطلون يا عمري، لأنه كل اللي كانوا عنده زغرو. فإن شاء الله يا رب إن شاء الله بتكون مبروكي. فجبت له طبعا هذا الموديل اللي طالع، اللي هو هذا الفتل او الكرب، على هذا اخر موضه، مع السيليكون. هاي 135. هلا في عند واحد تاني نفسها بده فيها 100 150. فنحن بقى طبعا اكيد يعني عملنا فتلي بالسوق وبرمنا بالسوق، فلقينا هاي وعجبته. انا بصراحه ما كان بديها، كان بديها اللون الازرق، انا كان بديها ثلاث لون بيضاء او سوداء، لكن هو قال ماما هاي مع الجنس بتناسب للكل. فالحمد لله رب العالمين. طبعا الله يبارك له يا رب. مبروك ان شاء الله. على فكره هاي 38، هاي مش 37، 38 بترجع اجرك. طبعا هو ايسها هنيكي، بس هي 38، لكن آه، يعني قالب تبعها صغير، يعني ما انه طلعت منيحه كثير على رجله. تمام. بتفايت فيها بقدونسه. هاتي شوي. فهي بقى يلا خذ. مبروكي ان شاء الله. فرجيهم على هاد، استني. شو بدي فرجي. هاي عم بقول لكم هيك تعمل هيك هاي. ايوه. وبتنعمل هيك ايوه بتتوسع وبتتسكر على مقاس الانسان، بتصير مثل الكفت. تمام. هذا اخر موديل هيك وسعناها وهيك شدناها. يلا تمام. الحمد لله. اللي الله سبحانه وتعالى قدرنا وجبنا اللي هذا نحن طبعا جبناه. اللهم يا رب طبعا ما تنسوا اكيد دعواتكم لاهلنا في فلسطين، اهلنا بغزه، الله ينصرهم يا رب العالمين. يا الله نصرا عزيزا مقتدر، الله يكون معهم، الله ينصرهم، الله يحفظهم، الله يفرج همهم يا رب العالمين. يا الله يا الله يا الله. طبعا نحن عم نلاقي عنا شيء يا صبايا، غيرنا ما عم بيلاقي. دائما الانسان يحمد الله على النعم اللي الله معطيه اياها، حتى لو كانت قليله، يحمد الله سبحانه وتعالى ويشكره حتى الله يزيده من هاي النعم ويزيده من نعيمه ومن فضله. طبعا بحبكم كثير. يلا لنشوف اذا قدرت اليوم برجع بكملكم، واذا ما قدرت لا حول ولا قوه. انا اليوم مش طابخه لانه في عندي ملفوف يبرق من امبارح انا سويت معكم الملفوف اليبرق، فاليوم انا مش طابخه، لذلك انا طبخت امبارح مشان لحتى اليوم اطلع على السوق. يلا هلا بنشوف شو بدنا نكمل. بتصدقوا يا صبايا؟ تعالوا شوفوا هدول اللي ضلوا معي، شايفينهم هدول طبعا بيجوا 50 60 ألف ليرة فقط. هدول مشان الخبزات، هدول للخبز فقط. هلا ما بقدر اشتري اي شيء، يعني غير متاح اني اشتري اي شيء ثاني الا فقط هدول. كل يوم نحن بدنا 10,000 خبز، كل يوم بدنا ربطتين خبز ب10,000 ليرة. تمام. فهدول فقط لاخر الاسبوع ان شاء الله ممكن يكفونا خبز، ممكن ان شاء الله رب العالمين. هلا الساعة كم؟ هلا الساعة 1:36. تمام. واليوم السبت. يلا بحبكم كثير، سعداتكم الله، سلام. وهون يا صبايا تعالوا شوفوا شو صار معنا. على أساس إنه أنا بدي أعمل بيتزا بكرة، لكن أبو الرعد ما كان يرضى، لا هو ولا بصراحة يعني رعودي. فلا يا ماما عملي لنا بيتزا اليوم، ونحن بكرة بنرجع بناكل محاشي اليبرق. فبصراحة ضحكوا علي ولعبوا بعقلاتي، فحكيت له أنت اللي بدك تعجن. قال لي أنا بعجن يا ماما خلص. فصراحة وكلت مهمة العجين للسيد للسيد رعودي، وقام حطيت له خميري، وحطيت له معلقتين من السكر عليها وشوية مي فاترين، وحطيت له كمان 4 كاسات من الطحين. طبعا هدول الطحين أنا بنخله قبل ما أحطه بهي الحافظة يعني. وهلأ هون بقى هو عم بشد همته، وهو بده يعجن، وهو بده يعمل البيتزا. والله بصراحة يعيننا على هالولاد، والله يصبرنا عليهم.
يا ماما أنت ما بتعرف قال خلص أنتِ ما عليكِ، أنتِ بس حطّي لي إياهم وأنا بدي أعجنهم، قُلت له: "ما في مشكلة." صراحةً فعلًا هو ما شاء الله عليه يعني هو بصراحة يعني عجن، بس أنا أول شي ضبّطت له إياهم، هيك حطيت له كمان معهم حبّة بركة طبعًا لحتى تصير القيمة الغذائية شوي أكبر فيهم، وشوية ملح ومي، يعني فاترة بصراحة ما حطيت لهم أي شي تاني، زبادي ما عنديش. اللي بالعادي حُط لها بيضة أو حُط لها ومرّة بيضة ومعلقتين 3 من الزبادي، لكن ما عندي، فالحمد لله. ضبّطت أموري هون وعطيته إياهم بقى وشمّر هو بقى عن سواعده وصار بده يعجن. آآ حطّيت له عليهم شوية مي وحرّكت لهن بالمعلقة لحتى شي إنه بس يعني لملمتهم هيك شوي وبعدين صار هو يشتغلون، وهذا هو بقى ما شاء الله عليه شوفوا مقشطره و وشو ضحّكنا عليه ضحك مو طبيعي، يزيح الطبق تحتيه وهو بقى شو يروح لعند الطبق، كل ما زاح الطبق يروح هو بقى لعنده لحتى وصّل على آخر المطبخ. الحمد لله، بس ما شاء الله عليه كتير شاطر بالعجن عن جد، أنا بصراحة لإنه كتير كتافي واجعيني، فأنا عن جد مو قادرة أعجن. سبحان الله قدر الله وما شاء فعل، قديش حكيت إنه بدي أشتري عجّاني سبحان الله طبعًا، وحتى لمّا كنت بلبنان حكيت إنه بدي أشتري عجّاني، ومرتين 3 فوت على المحل وشوف سعرها وعلى أساس إنه بدي أشتريها وارجع اشتري شغلة يعني شغلة تانية، سبحان الله ما صار إنه بصراحة يعني جِبت، بس ما شاء الله عليه هو عن جد يعني قام باللازم وعجن العجينة كتير، كتير. هون بقى أنا خلص هو يعني بعده عم بيعجن وأنا على أساس إنه بدي أحط البيتزايات يعني بدي أسوي البيتزايات بهاي الصينية، هي الصينية أصلًا هاي مخصوص للبيتزا، فبدي أسوي بالصينية هاي وبالصينية التانية، فحطيت بقى نقطة زيت هون و ودهنتها وكمان بدي أدهن التاني، وهلأ بتشوفوا شو صار معي يا صبايا، شغلة ما كنت متوقعتها. يعني عن جد انقهرت لنُص قلبي الحمد لله رب العالمين. هون بقى أبو رعد آآ بصراحة مش عارفة يمكن شو كان عم يعمل، هيك قُلت له افتح لنا علبة اللانشون يعني، لإنه إنه يعني افتحها وأنت واقف وهيك، فعم بيحورك بقى جنبنا مسكين، وكان كمان عم بيعمل ساندويش على النار يعني على الغاز، فعم بيسخّن الساندويشة على الغاز وهيك. لأنه أنا بصراحة تركته من الساعة تقريبًا 11:00 طلعنا أنا ورعودي تركناه بالبيت، صح نحن فطرنا الصبح كل شين يعني، فطرنا طبعًا وشربنا مَتّي وكل شي، لكن ما جينا طبعًا أعمل لكم ليش الساعة 13:00 13:30 فطبعًا هو لأنه عم ياخد علاج وهيك يمكنه حس بجوع يعني، فراح بصراحة سوى ساندويش وعم بيعملها على النار أو عم بيسخّنها على النار يعني. هون بقى خلّص بقى رعودي العجينات وما شاء الله عن جد، عن جد طلعوا كتير العجينة طلعت كتير آآ كتير حلوة يعني وممتازة يعني ماخدة حقّها. هون بقى طبعًا أنا مش حاسبة حساب إنه أنا عندي صلصة مثلًا بيتزا أو شي، لإنه أنا بصراحة مو حاسبة حساب أنا اليوم بدي أعمل يعني بيتزا، حتى كمان بعدني ما غيّرت تيابي يعني، حتى أنا بعدني ما غيّرت ملابسي، فمدّيتها بالصينية وعم لكم هلّأ بتشوفوا شو صار معي. عن جد انقهرت، انقهرت، انقهرت كتير، فحطيت بقى شوية دبس بندورة عادي يعني، وحطيت اللانشون عليها اللي أنا برشتها، وهلأ بدي أدخّلها بالفرن شوية وتعالوا شوفوا هون شو صار، هون ما كانت تفوت الصينية لأنه هاي الصينية مدورة وطبعًا أكبر بمقاس من مقاس الفرن. فرجعت قُلت ما في مشكلة خلص طبعًا يعني ما عاد في حل، فدِرتها على صينية الفرن الرئيسية وضبّطتها الحمد لله وطلعت بشكل مربع بدل ما تطلع بشكل دائري. هون بقى عم باحكي عم نحكي إنه شو صار معنا اليوم وشو هالأسعار وشو هيك أنا وأبو رعد ورعودي عم بيقول له: "إيه والله يا بابا غلا كتير وما بعرف شو هيك." فنسي الساندويش أبو رعد على الغاز واحترقت الساندويشة كلّياتها وأنا عصّبت عليهم بقى الحمد لله رب العالمين.
هون بقى مشي الحال الحمد لله، حطينا البيتزا بصينية مربعة ودخلناها الفرن. هلأ بس تستوي شوية من تحت برجع بشيلها وبحط لها الجبنة وبرجع بدخلها. بس يا صبايا كأني لاحظت إنه الفرن من فوق الطبقة الفوقة يعني أسلاك الكهرباء أو الكابلات تبع الكهرباء فاصلين عن الطبقة الفوقة، فاصلين عن الطبقة الفوقة، لأنه حسيتها إنه ما كتير يعني دابت الجبنة عليها من فوق. فهلأ لحتى يجي سيلفي إن شاء الله إنه بإذن الله تعالى بقول له خليه يشوف لنا إياه لحتى يرجع يعني إنه يعني يربط الشريطان أو يربط الكابلات أو السلك يعني اللي هو في الكهرباء اللي من الطبقة الفوقة. الطبقة السفلي لأ ما شاء الله عليها شغالة، بس الطبقة الفوقة كأنه ما عجبتني كتير. فحطيت الجبنة هون بقى وخلص والصينية هذيك التانية من تحت، وهون بقى مسحنا ونظفنا وعقمنا والحمد لله. طبعا مواعين كمان ما عندي وهيك. هلأ بدي أحط الشايات. هم صراحة كان عندي بعد صحن تبولي من امبارح شلته، قلت لحتى نقرش هيك يعني فيه عقبال ما تصير البيتزا. قلت يلا مدام خلص هم ما بدهم كمان ياكلوا محاشي يبرق، فما في داعي بصراحة أنا سخن من اللي يعني يبرق. خاص يعني هلا نحن كلياتنا بناكل يعني بيتزا مثلا وخلاص الحمد لله. وبالفعل بكره باذن الله تعالى واذا الله احيانا بنرجع بناكل محاشي اليبرق والحمد لله رب العالمين. يعني سبحان الله ما كنت حاسبة حساب إنه أنا أعمل بيتزا اليوم أبدًا، أبدًا. وطبعًا متل ما بتعرفوا أو بالصراحة أغلب الولاد ما بتاكل على البيتزا أي شي. يا ماما لأحط لك بندورة، لأحط لك بصل، لأحط لك عليها مثلًا يعني فلفل أو فليفلي أو شي، ما بده أي شي. فبالأخير ألف واسطة معه لحتى وافق إني أحط له عليهم شوية ذرة، ذرة يعني ذرة عادي. إيه لحتى وافق والّا ما بيحب عليها شي، بس إنه لانشون ما عجبني وبس. فهون بقى أنا حطيت الشايات بالعلبة وهلأ بدي أحط كمان شوية من باكيت المتّي لأنه نحن بنستعمل الشغلات الصغيرة يعني هيك. وبحط الباكيت الكامل مثلًا بالدرفيل وبتضلها هاي العلبة الصغيرة يعني بين إيدينا يعني إنه آآ موجودة قدامنا يعني. حبيبة قلبي طبعًا إذا كنتِ لهلّأ عم بتتابعي الفيديو واستفدتِ منه ولو بشغلة أو لو إنه أعطاكِ شوية نشاط أو شوية باور، أتمنى منِّك فضلًا وليس أمرًا ما تنسيني من اللايك حبيبة قلبي، وبدعوة حلوة نصلي فيها على سيدنا محمد، وكمان ندعي دعوة حلوة من جوّات قلبنا لأخواتنا في غزة يا رب الله ينصرنا وينصرهم. وكمان ما تنسي إنِّك تعملي شير للفيديو لعمتِك، لأختِك، لخالتِك، للي بتعرفيه بإذن الله، لعل وعسى تكوني أنتِ سبب في ارتفاع محتوى القناة أو مستوى القناة، والله يفرجها علينا وعليكم وعلى جميع العباد. باحبكم كتير والسلام عليكم ورحمة الله.